سيارة l'inspecteur برعاية داسيا سونديرو. السلام عليكم وصحة فطوركم. اللي دارها كحلة في الحلقة اللي فاتت وتقبضنا عليه هو عليلو جوردان. الفائز تاع الحلقة اللي فاتت اسمه راه مكتوب على الشاشة. نهارك مبروك سي مقران، تفضل واش خصك؟ البرد يا صاحبي، كيفاش راك دير؟ انا كي يكون البرد نرمي عيني للشوفاج برك ندفى. وكي يزيد البرد واش دير؟ ندنا شوية للشوفاج. وكي يزيد البرد حتى البرد يبرد، كيفاش دير؟ نكون لحقت للشوفاج نشعلو ونبقى لاصق فيه. على السلامة يا وليدي، وجدت لي القضيان. الله يسلمك يا الحاجة، مرحبا. القضيان تاعك راه واجد، بصح السكر ما درتش. السكر عندي وزيد مريضة به، 30 سنة زواج مع الحاج ما يحكمكش غير السكر. كي راني نددش لاباس. لاباس عليك الحاجة، 30 سنة الله يبارك. أنا أقل من هكذا بصح حكايتي حكاية. الله يسلمك يا بنتي، واش ما حكاية؟ عيطت لراجلي باش يذبح كبش على l'occasion تاع 10 سنين زواج. وراه المشكل؟ ما لقاش كبش كيما حبيت انا، ومانيش حابة يذبح خروف. واش ذنبو مسكين؟ اذبحو سردوك وفرت. يا inspecteur اجري ليا، حشولي العكازة. واش البيسري عندك الفيران في الحانوت؟ هو يا inspecteur، انا حانوتي مطابق للمواصفات الصحية العالمية. الطبه الاخرى خرجتها عندها عام، كانت عايشه مول الفريغو تاع الياورت، والقط تاع الحفاف حوستو خاطر كان يجي يحوس على الكاشير. واش صرا بالضبط يا الحاجة؟ يا وليدي واش نقول لك، دخلت للحانوت باه نرفد قضياني كعوايدي. يا اخي المرحوم الاول كان يقضي منا وتكيت العكازه ديالي، والثاني الله يرحمه، والثالث ربي يشفيه. ومن بعد تكيت العكازه ديالي على الحيط، حكيت شوية مع البيسري ومدام مريم، درت لقيت العكازه قصارت وبلا بها ما نقدرش نمشي يا inspecteur. واش ندعي له اللي دارها؟ الله يحشلو ركايبو، الله يصفر له وجهه. يا inspecteur انا دخلت الحانوت باش ندفى شوية، قتلني البرد برا. كنت عند النجار ديت له طابله تاع salle à manger، كسرت لي منها رجل وقال لي سقمها لك ب 200 mille. ماشي مهبول هذا، خليته ورحت ندبر راسي. الباليات راهم يطايشو. هادي غابت لك، لو كان تقطع رجلين اللي بقاو وترجعها table basse ماشي خير، ولا شعلها سخن بها عظامك كي قتلك البرد. وانت يا مدام واش جابك عند البيسري؟ واش inspecteur اللي جيت تشري من البيسري تاني واش جابها؟ C'est trop déjà، مشاكل تاع راجلي بزاف. 10 سنين زواج وانا وين كنتي وين رحتي على قداش كملتي الخدمة؟ Eh ben باش نقول لك جيت نشري شوكولا باش نحي stress تاع راجلي. انا عرفت شكون حش العكازات تاع الحاجة، وانتوما عرفتوا شكون؟ اذا كان مقران القبايلي ابعت واحد، اذا كان قدور البيسري ابعت اثنين، إذا كانت مدام مريم ابعت 3 على الرقم 66 028. Pour nos chers téléspectateurs de France, vous pouvez vous aussi envoyer vos participations.